السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعينا الكرام، مرحبا بكم في قناة مطبخ أم سلمى. إن شاء الله هذا النهار غادي نقدم لكم معقودة ديال البطاطا اللي تتجي رطبة من الداخل وتتجي مقرمشة من برا. نتمنى إن شاء الله تجربوها وتنال إعجابكم، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش ديما يوصلكم جديد وصفاتي، وتنتمنى فرجة ممتعة للجميع. السلام عليكم المتتبعاتينو، نتمنى ان شاء الله اتيرين تمليح. ان شاء الله نهارا كنتي تقدمخ المعقوده نبطاطا تزد غادي خرطاضب وصباره تاسد تكاكوش، وتمنى ان شاء الله تجرب انت كنين تعجب وتتونتشا. اكيد تشارك انت القناه، تضغط تدخل الجرس باش نبدا اش ندي تاوض من تقخ زي الوصفاتينو الجديد. ونعدو ان شاء الله غا المقادير الطريقه، واتمنى غاشنت اجي نتفرج فرجه ممتعه للجميع ان شاء الله. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو نص كيلو ديال البطاطا، والكميه كتبقى على حساب افراد العائله. اللي قطعتها قطع صغيره، شويه ديال القزبور والمعدنوس، كثرت القزبور كتر، وواحد ضرس ديال الثومه، واحد البيضه، جوج قطع ديال La Vache qui rit، ملعقه صغيره ديال الكمون، شويه ديال الابزار، وشويه ديال الخرقوم. غادي نحتاجو علبه ديال التونه وزيت الزيتون. غنحتاج ازين كيلو بطاطا، شويه نقص بعض المعدنوس، دي جنياد نتيشات، دي جن تمتشات، ثناين ناين La Vache qui rit، دي جن نقدو حثواتون، شويه داخل جشطه مزيان الكيمون، شويه الابزار، شويه الخرقوم، شويه نشطه حارشت مشتوارا تاك بطاطا دي ماميتا اسك خامان اسك شويه المرح اتيك خاتو. في الطنجره درت البطاطس، ضفت ليها شويه الماء الكافي اللي غادي طيب فيه، وضفت شويه د الملحه. غادي نديروها فوق النار حتى غادي طيب. من بعد ما طابت البطاطا مباشره باقي هي سخونه، نمعكوها مزيان بالفرشيط. ومثل ما بطاطا اتنربز صفاشيطه، اتنربز مليح، خصها تنربز نتا عاد تحمى وتنتجيشا حتى تصمد directe. مي غاس نسخسي غتنصفى اتنربز. من بعد ما معكنا البطاطا مزيان غادي نضيفو التوابل، ونضيفو علبه ديال التون اللي صفيناه مزيان من الزيت ولا فيه الماء غادي تصفيوه. ضيفو جوج قطع ديال La Vache qui rit، ممكن La Vache qui rit تعوضوه بشي نوع اخر ديال الجبن. ونضيفو ديك البيضه، ممكن البيضه تستعملوا غير الاصفر. نضيفو القزبر والمعدنوس، غادي نحك فيها داك الضرس ديال الثومه، وغادي نضيف جوج معالق كبار ديال زيت الزيتون، وغادي نخلط كلشي. ومن نربز بطاطا مليح يعني غسل العطريه ني تغنجات نكيمون تا مزيان، شويه الابزار، شويه الخرقوم، كي غاس قدو حتى واتون اتوني صفيخت مليح زي الزجت مرا ما نعاود تصفانت مليح. اني غاس القصبه شويه المعدنوس كتا القصبه كتا زير معدنوس، كي غاس ثمجات ني تكمر مرات خصنت اتقنت غير وراغواها وتقنت هي شمرار ميزيا شمرارني ما تفهمنا مي قجات اتقاروض. من بعد اني غاس نين تيغن جايين تي مقرانين انسش تحارشت، كي غاس اثنين المثلثات La Vache qui rit، ممكن كيسو La Vache qui rit اتبدرت شمار كان نغني. ايوا نخلطنت كلشي الخليطين مليح. غادي نضيف ليها جوج معالق كبار ديال الخبز اليابس المطحون. انا هاد النوع اللي عندي ابيض كيبان بحال كوكو. هذا سعني اثنين تغنجاين تيم قرانين. نوغروم يوزغني حاي نشماركا إغاري وانيتا ذا شمرار. أسكنت واخا أي نوع غاشنت نوغروم يوزغني حاين لا شابلو. أدخل من بعد ما خلطنا داك 2 معالق ديال الخبز اليابس مزيان، غندهنو يدنا بشويه ديال الزيت وغنكوروها على الشكل دائري، والحجم كيبقى اختياري، ولا بغيتي ديروهم كبارين ولا صغارين، ولا انا درتهم متوسط الحجم. من خلط اغرومني يزغن يحاين يقبضت مليح، انا نتفاس نخ مليح سججت انا انكوانت على شكل دائري. انا شويه ديال البطاطا غادي نضيف ليها معلقه صغيره ديال الحار، اللي كيعجبو الحار ممكن يضيف ليها الحار. هادو غادي نشكلهم على شكل اصابع. شويه البطاطا نشدها سعني خيش تغنجاش مزيان نرفرفر يقسن مرة تعجبهم الفرفر استقم الدهنخ ربدا يخصن ذهني فاسن باش واخا خلاص بطاطا. وندهنم الطبسي نمدي غنصاص بطاطا خصها لابد تتندهن سزجت. هذا قيم خت بطاطا راه كمرخ من غاري البطاطا كلشي. غادي نستمر في التشكيل ديال البطاطا حتى نسالي الكميه اللي عندي. من بعد ما ساليت من تشكيل البطاطا غادي نغلفوها بلاستيك الغذائي وغادي ندخلوها المجمد باش تشبر راسها. غادي نخليوها 15 دقيقه في فريغو. من بعد ما نسالا بطاطا كلشي نشكليت اتنغلف سميكه نكوزينه اتنسيد غا فريغو اتنجدين 15 minutes frigo. خلطت واحد البيضه مزيان، ضفت ليها شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار. كما كتشوفوا عندي الطبسيل فيها طحين والطبسيل الاخر فيه واحد البيضه اللي خلطتها مزيان، والطبسيل الاخر عندي فيه الخبز اليابس la chapelure. غنخلطيش نتمجاتش مليح. هذا سنقيش نقيت نمرح دروست شويه الابزار دروست باش تورين غادي ايجن الطبسي غا كي خدا يسان ايجن الطبسي كي خدا يسان الدجاج ايش تنغنيت كي خدا يس اغروم يزغن نشكلا واني غاري ذا شمرار يكا شكل النس السنيد كوكو. من بعد ان بدانت روخ بطاطا ومي تطفيخ في النص واخا خو مزوارو وتسعدر نشا شكل النس روخ سعدر نشكل النس مليح اتنقوان. من بعد اتنق ذي ثمجاج. من بعد اتنق ذك غروم يزغن انقي من تمو راه غنكمل مره بطاطا غانخ. البطاطا من بعد ما خليناها 15 دقيقه في فريغو كما كتشوفوا راه شاده راسها. غادي نحاولوا نقادوها مزيان ولا ما قاديناهاش في الاول لحقاش دابا قساحت كنتحكموا في الشكل ديالها كما بغينا. غندوزوها في الطحين، من بعد غنديروها في البيض وغنديروها في la chapelure. غادي نستمر حتى نسالي كاع الحبات ديال البطاطا اللي عندي. من بعد غادي نغلفوها بلاستيك الغذائي المره الثانيه، غادي ندخلها الفريغو لمده 10 دقائق. من بعد غادي نبداو نقليوها. اتنغلف سميكان كوزينه إويسمعثاين أتنسيدف غاف ريغو أتنجد يس 10 minutes عادي غنبدا أنقرب أتنقرا. في مقلاة غادي نديرو زيت المائدة، غنديرو واحد الكمية معقولة كما كتشوفوا في الصورة. غنخليو الزيت حتى يسخن مزيان. غادي نضيفو القطع ديال البطاطس من بعد ما خليناهم 10 دقائق في المجمد، على الاقل خصنا نخليهم 10 دقائق حتى 15 دقيقة. وغادي نخليكم على الصور كتوضح لكم كل شيء. دير مقرا هذا يسنق شوية تشمرات عندك شوية خارب بين الزجت مقام شتوران تتسياد. غنجي نزجتني ارغا حما مليح. غنبدا هذا يسنق البطاطا. البطاطا قنصيفيت دي غا فريغو قيم دايس 10 minutes عاد غنبدا اتنقرا اتنقابرن تيخصها كنت ورا اتنضارن ارغا تحمى سكوزي 2 جوية رغدني مي غا تحمى مليح اتنكس اتنصاص خرشيغض الكوزينة باش ازشتني تسوا هذيك كس دير شيغض. كيف ما كتشوفوا في الصورة البطاطا ديالنا خصنا نقابلوها كل مرة نبقاو نقلبوا فيها. من بعد ما تحمرات غنحاولوا نستقطروا الزيت اللي كتهز، غادي نحطوها على الورق ديال الطبخ باش يشرب الزائد ديال الزيت. غادي نستمر حتى ننتهي كاع القطع البطاطا اللي عندي، وغنتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي للطبق ديالنا اللي قدمناه هذا النهار، معقودة ديال البطاطا بمقادير جد بسيطة وتتجي صراحة هائلة في المذاق، كتعجب الصغير والكبير، كتجي من الداخل رطبه ومن برا مقرمشه. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس وتخليوا لي التعاليق ديالكم اللي تيفرحوني ويشجعوني باش نستمر في العطاء. غنتلاقاو ان شاء الله في الوصفة القادمة، والى اللقاء. هذا هو الشكل ذا نكارو الوصفة اذا نقدم نهارا المعقوده البطاطا المقادير سهرنت وتزد الصراحة غادي خرطاض مشتوره قبشتوره نتي تسويض وتزد صفارة تكاكوش دابا بنيس قانت مازيغت. نتمنى ان شاء الله التجارب اكني تعجب ثبت هي الصراحة تعجبسن مزيانا وراي مقرانا. نتمنى ان شاء الله قعامين داش ندي تقدام اتاف يتعجباشنت وتتونتشا اكيد تشاركنتي القناة تضغط تدخل الجرس باش نبدا اش تدي خطر من زي جديد زي الوصفاتينو وتتونتشا غادي تجنت التعاليق نشنت اذا يسفرحن اذا يتشجعن باش القناة ينو اتاني غازات وتشكاح كنينت انا مساقانت ان شاء الله ذي الوصفة إدي تسن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.